هقول لكم النهارده عشان انا لما بتكلم ما بتكلمش من فراغ والله. 4 جايزه اهم يا جماعه، نفس العيد متكسره كلها اهي باينه قدامكم اهي يا جماعه. متكسره مكان العدسه دي، يعني دلوقتي لو جيت اركب العدسه دلوقتي مش هلاقي مكان اركب فيه. تمام. الجايزه بالشكل ده يا جماعه. انا عشان كده بقول لك، انا والله بصلح اهوت واخد فلوس واخد 100 100 واروح الوقت اكل فراخ واروق نفسي. بس المشكله عندك انت والله، كل شويه هتدفع. يعني انا الجهاز دوت يا جماعه اتكلمت عليه، جهاز جانا مرتين في الشهر. اي بي تي في 900 جنيه يعتبر او 850 جنيه. كده الجهاز ده يعتبر كده والله ممكن ما يصلحش تاني. انا عشان كده بقول لك بلاش اشتغل بالراحه حاجات من دي. ولما تيجي تركب العدسه صل على محمد، صل على محمد، صل على كده انت محمد، صل. تصرف يعني خلاص. بالراحه ركب بالراحه. لما كده قطم دلوقتي واتكسرت الدنيا، والمشكله الرجول بتتشال وكل الخطوط بتتشال، وانا بقعد افلي وانور واشوف عشان خاطر اطلع خط ولا خطين اشتغل عليهم. انا بقول لك انت اللي بتدفع فلوس في الاخر وانت الحاجه بتاعتك اللي بتبوظ. معلش انا خلي مني واحده واحده على الحاجه بتاعتك وبالراحه خالص، وركب الحاجه بالراحه واشتغل عليها وصلها.